يا اخي شقد حلو العيشة بالحلال. واني جاي امشي بالغدير شفت هذا بالسيارة وبيها اضويه وهيك حلوة، يعني انزل اشوف شي يبيع. ما اتصور راح يقدر يحكي او صوتي راح يطلع لان صوت المولده كلش عالي. فاريد من يمكم تكتبون الله يرزقه بحق محمد وال محمد. طلع يبيع شعر بنات، ربي يرزقه ان شاء الله. تعالوا وياي خل اشوفكم السيارة هاي الحلوة. والشعر بنات شو تبيع؟ شو تبيع؟ زين شعر ولد ما تبيع؟ يابا يقول خلص الشعر ولد بس شعر بنات. صوت المولده كلش عالي، فجيت حتى اشوف الشعر بنات شلون يسويها. شكر ومادة مال الشكر. ها يقول شكر ومادة مال شكر، وهاي تطلع هيجي. ايه. تحياتي شعرها negro، سوي tag للشعرها negro. شاب صغير حليو عنده سيارة حلوة، طالع على باب الله يشتغل حتى يجيب العيشة والرزق الحلال لأهله. كتبوا له بالتعليقات ربي يرزقك ويوفقك ويحفظك من كل سوء، جاه محمد وآل محمد.